طبعا أنا راجل مصري وأعتز بمصريتي، وأتمنى لو كنت عراقيا، يعني لو لم أكن مصريا، لو لم أكن مصريا لوددت أن أكون عراقيا.